محمد. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للثواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعافين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأغفر يا غفور أثرتي، فكن يا إلهي من كربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وأثرة قد أغلتها ورحمة قد نشرتها، وهلغة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاغبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الموت ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مزاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في خلق أمره وحمده ظاهر بالكرم مجد الباسط من جود يدي الذي لا تنقص خصائنه ولا يزيد كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير ما حاجة بي إليه عظيما، فقناك أنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وسبك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وغنمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وأمدي. أتمأني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك
وأريتني من قدرة علمك وألفتني من إجابتك، فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستانسا لا خائفا ولا بجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيك إليك، فإن أبتعني أتبت بجهلي عليك، ولأن الذي أبتعني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور، فلم أرى مولا كريما أصبر على عبد ليم منك يا رب، إنك تدعوني فولي أنت، وتتحبب إلي فتبقت إليك، وتدردت إلي فلا أقبل منك، كأن لي التتوتة الظلال منك، فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إليك والتفضل علي بجودك وكرمك، فارغم عبدك الجاهل وجد عليك بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الأسباب ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمك بعد علمك، والحمد لله على عفوك بعد قدرته، والحمد لله على طول أناتك في قذب، هو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرمز فالق الأسباب ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرام، وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع عادل ولا شبيه يشاكل ولا ذكير يعزد قهرا بعزتك الأعزاء، وتبازى لعظمة العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا أسي، ويعظم النعمة علي فلا أجازي، فكم من موهبة
حنية قد أعطاني وأذيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مولقة قد أراني فأوثني عليك حامدا وأذكركم مسبحا الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمنه الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وننجي الصادقين ويرفع المستضعفين ويزع المستكبرين ويغلق ملوكا ويستخلف الآخرين والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالم مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البقار ومن يسبق في قمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيد الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأدخر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترغمت وتغننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم صل على اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك
وحجتك على خلقك بآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين. وصل على سبتي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي. صلواتك والخلف الهادي المهدي وجزك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظم وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبلهم. مكن له دينه الذي ارتضيته له وابدله من بعد خوفه أمنا. يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به. خدایا امام زمانمون رو یاری کن. هر کس او را یاری می کند یاورش باباش. وانصره نصرن عزیزا وافتح له فتحا یسیرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم اظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة. يعني ميش ما هم زنده باشيم اون لحظات رو ببینیم. خدا زمان حکومت حضرت مهدی را ببینیم. خدا تو عز و به الاسلام و
تضل بالنفاق وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، فترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فأمنا، وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شعثنا فاشعب به صدعنا فارتق به فتقنا وكسر به قلتنا فاعزز به ذلتنا واغن به عائلنا واغذ به مغرمنا وجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا. خدایا به خاطر حضرتك در دنیا و آخرت ما را رو سفید بگردان و فک به این اسرنا و انجه به این طلبتنا و انجز به این مواعیدنا و استجب به این دعوتنا و اعتنا به این سؤالنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وآتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا واذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق باذنك انك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم فانصرنا به على عدوك وعدونا إلى الحق. آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا شدة الفتن بنا وتضاعر الزمان علينا، فصل على محمد وآله.